نخلص بكريستوس ينانري بكريستوس ينانري أو يكأب بمنفس ينانري نخلو نص مالت انتهي مالتي بمنفسنا كل جزء حج بتحدش من النوت بتحدش زخانة فترة حدش فترة زخانة من النوت ينانريو بتنا يتمال اللي أنا أبنت نبع علي بز حدش زخانة من النتي ملالس تلقون برازرين بويه يزريو بتنا يتمالي زجوبرو تبقنا جرم ما يدقف ويك أبو أنعويرين ويابتنا يتمالي زخانة أنت تجاجيها أو أي كل جزء بز حج زلوا حدش زخانة من النوت بكريستوس يزريو بز حدش فترة زخانة من النوت يزريو نبع عليها فرد انتلقو وهايمانوتنيا خوين انتلقو يكا زخانة بتأرجيت من النت زملالس انتلقو نبع علي بتلمدتاتي بتي أكايداي بتي نبع علي نجارات سلازدقف اتنايت مال اللمدي نجازار سي بتنايت مال زمت أخو جيج سلاز جبرات أبو أنت جيرة أبو على خبلا حما أنت جيرة حما على خندابولكو أبج نجازار سي فرد انتلقو نبرازريم بناي فرد عيني يزريو ويكا يفردو نبعلي أبكونا نينتلقو نبرازري يخونونو زاس وايو نتم بكروستوس زلو كوناني يبلو من زبلو أبرومي شمونت حدا نتم بكروستوس زلو كوناني يبلو من مالت بكروستوس يمزلو بكا حج بكروستوس يمزلو حج حدش فترات يم بتحدش زخوانا من النتهم يمزلو نبعلهم كوناني يبلو من كالا حوامون أيكونونو نبعلهم نتعيو نخال حوامم بنصانت كنبريم نصا زغبرو ነገር ግን አምናይ ባልኻ ፎከስ ክትገብር አምናይ ባልኻ ነገራት ከተተኩር ዝገብረካ እንተሎ እዚ ሃይማኖታዊ ስርዓት ይባል ሃይማኖተኛ ወይ ካናይ ተአርጊት መንነት አታሳስባይ አብደጋው አምናይ ባልኻ ዝኾነ ነገር ስርዓታት ልምድታትካ نعون تزيجيرك خاز وخنا زغودك خوين يسمعك فرحي يسمعك تكونني يسمعك نعون تزيجيرك الصو قدنت نعو تقبر لك كل جزء كتملأ إذا أرجيت أتحسس بهايمونتاوي سرعتي نزخت في كريستوس مسيح حرخ قبرنا كابكونني حرخ قبرنا نصح قبرنا بنصعنت كنبر هي يوان كوينا نبري كريستوس مسيح أوكي